هذا رجل عمره 42 سنة، وسبحان الله كان متزوج وتوفيت زوجته وجاب منها بنتين. فيقول سبحان الله بعد وفاة زوجته بسنة أو سنتين كان ظاهر من صلاة الظهر هو وجاره وهو بينهم صداقة وعلاقة قوية جدا. العلاقة هذه محبة وفي طاعة الله، وكل يعرف الثاني. يعني الجار معروف انه اقرب واحد الجار، يعرفه ويعرف خرجاته ودخلاته وطلعاته، وسبحان الله يحسون ببعض. فيقول انا احبه وهو يحبني، وانا اغليه وهو يغليني، وبيننا وبين بعض علاقة قوية جدا. وكان له موقف مؤثر معي في وقت وفاة زوجتي. المهم ما اطول عليكم في السالفة. يقول حنا طلعنا من صلاة الظهر يوم اقبلنا على بيتي، وكان بيتي جنب بيته، ولا باص مدرسة اتوقع عليها لوحة تحفيظ قرآن. الباص هذا تفاجأت تنزل من الباص بنت ما شاء الله تبارك الله. أنا صديت عنها، ولكن مسكت جاري قلت هذه ابنتك؟ قال لي. قلت في أي سنة؟ قال في ثالثة ثانوي. قلت والله إني أرغب في مصاهرتك وأتمنى أنك تزوجني إياها. فقام ناظرني نظرة، يعني الحقيقة أنا كنت أبغى أقول الكلام أعذر، لأنه يعرفني زين ويعرف أخلاقي وأخلاقياتي وطاعتي لله. فأخشى أني بكرة لو أتزوج ولا أروح لأحد ثاني يقول ليش ما قلت لي تخطب مني. فقلت أنا بعرض عليه، لأني أرغب فعلا بمصاهرته حتى لو أن البنت صغيرة. فقال يا فلان البنت صغيرة وأنت عمرك مثلا 42 سنة، كيف يعني ترضى أني أوافق وهذا؟ قال والله أنا بعرض عليك، أنت قادر أنك توافق وما توافق بسلامتك، يمكن تشوف شيء أنا ما أشوفه في نفسي، لكني أنا فرحان فيك وفرحان يا صاهرك. قال لا، يعني أسأل الله العلي العظيم أن يعطيك ما تتمنى ويعطيك أطيب من بنتي، ولكن ما أرغب من بنتي تتزوج واحد بينها وبينها العمر هذا. فقلت قلامي. قلت الله يلقيها الشخص اللي هي تبيه. والله سبحان الله، وما بيننا أي شيء، صرنا مثل وضعنا وأحسن. يعني كانت في وضوح وصراحة في الكلام بيني وبينه في الموضوع هذا، وانتهى الموضوع في وقته. ويقول صرت أروح أصلي في المسجد أنا وياه ونرجع. المهم مر علينا سنة سنتين، أنا كنت أبحث عن واحدة تكون صالحة فيها الصلاح أكثر، وما لقيت. يقول البنت هذه سبحان الله لما وصلت ثانية جامعة جاها نصيبها وتزوجت، وأنا حضرت عرسها. والأسرة اللي خطبوا منهم، يعني اللي تزوجوا البنت هذه ولدهم، أسرتهم كانت أسرة طيبة جدا. وكان مقرر شهر العسل للبنت والولد خارج المملكة. فحسب ما عرفت بعدين أن البنت سافرت مع زوجها لإحدى الدول الأوروبية. وسبحان الله يعني يقول أن خذوا لهم جناح، وجلست هي وياها أول ما دخلوا الفندق، وكانت يعني فرحانة بزوجها وفرحانة بشهر عسل في أوروبا، ومحافظة أصلا هي على دينها، يعني هي رايحة بعباتها وما عليها أي ما شاء الله تبارك الله قاصر. يقول اللي صار انها في المغرب وفي الليل الرجل كان يعني مجهز الجلسة، جلسة مي بجلسة يعني فيها محظورات الجلسة. فسألته قالت هذا وش اللي على الطاولة؟ قال هذا لزوم الجلسة، يعني لزوم السعادة. قالت وش لزوم السعادة يعني؟ فكانت يعني مستنكرة، شايفة شيء غريب وحاسة في شيء غريب، ولذلك قامت تنشده بقوة. كثرت عليه وقال هذا الله يعافينا وياكم، مثل ما قال خمر أو شيء زي كذا. فيوم قال الكلمة هذه البنت راحت عيونها هالكبر. ما يصير، أنت ما علمتني إنك مدري إيش، ولا علمتني إن هذا أمورك، ولا علمتني تجيبني من بيت أهلي وأنا متربية تربية دينية وتسوي بكذا. فالرجل حاول يعني مثلا يضحكها ويغير السالفة، لكن هي خلاص وصلت إلى قناعة، وهذا الأصل في الموضوع. خلاص اتخذت قرار، دخلت الغرفة الثانية وقفلت عليها وقعدت تبكي. والرجل سبحان الله طق الباب عليها، طق الباب. يوم يأس تركها ورجع الله يعافينا وياكم يكمل جلسة الحالة. هي يوم جاء الساعة 8 الصبح الرجال سبحان الله نايم متخدر ووضعه غير يعني ما يسر. قامت هي وخذت شنطتها وخذت أغراضها وجت لجوازها وطلعت للمطار، وقالت من فضلكم أقرب طيارة على السعودية، جدة، الرياض، أي مكان. فكان الظاهر في رحلة لجدة، هي من الرياض طبعا. فحجزت على جدة وركبت على طول يعني.
طبعا دقت على واحد من اخوانها وقالت انا طالعة لجدة وابغاك تستقبلني، تبغى تجيني في جدة؟ قال ابشري. اخوه سبحان الله حجز وراح لجدة وقاعد ينتظرها لين جت، ونزلت من المطار وركبت مع اخوها وجت للرياض. طبعا علمت ابوها وعلمت اخوانها وش اللي صاير. الرجال ذا قام الصبح قام يدورها ما لقاها، قام اتصل بأهله قال اللي صار كذا وكذا لابوه. قال ابو الله يسود وجهك، الله يسود وجهك، يعني ما تخاف الله ولا تتقي، حنا الرجاجيل يعني كفو وناسبناهم وفيها. قال يا ابوي هذا انا غلطت وانا مدري ايش. قال عاد المهم احجز وارجع. رجع الولد راح لابو البنت وقال لا يعني لا تكثر، حنا نبي بس امساكم بمعروف وتسريح بإحسان. اعطونا ورقة البنت، جميع ما خسرتوه من فلوس انا كفيل فيه، الفلوس المهر ما. قال ابو لا والله بيض الله وجهك وابدا الغلط منا، قم طال عمرك وخلى ولده يطلق. والابو قال تبون المهر؟ قال لا ولا مهر ولا شيء، ما جاها لها، واستروا علينا والعذر من الله ثم منكم، والخطأ خطانا وخطأ ولدنا، وانتم الله يرزقكم اللي يوفق. البنت سبحان الله يعني ما فرحت في زواجها ولا فرحت في عرسها، قعدت لها في البيت حوالي 8 شهور سنة. يعني أنا بحكم إني جار ومثل هالأمور يعني تكون واضحة عند الجيران، فدريت إنها طلقت. وحنا طالعين ذاك اليوم صلاة الظهر ومسكت جاري قلت ما تزوجني إياها. قال والله إنك كفو، وإني والله ندمت ندم شديد على إني ما أعطيتك إياها في البداية، ولكن الحمد لله. فرجع لبنته وشرح لها الوضع كامل وقال هذا جارنا وعرفه من سكن الحارة وصديق عزيز وإنسان خايف الله، وأنت جربتي هذا وش رأيت؟ قالت والله يا أبوي اللي أنت فيه أنا فيه، وأنا الآن محسوبة أني مطلقة، ولكن والله يا أبوي أني أرأيت أنها يمكن هذه خيرة لنا. قال توكل على الله وجهزي عمرك. المهم ردوا على الرجال وقالوا حنا ترانا موافقين. والرجال سبحان الله قدم لهم مهر وتزوج البنت وجابها عنده في البيت، وسبحان الله طلع بينهم حياة سعيدة ما يعلم فيها إلا الله. حتى أن البنت تقول لأبوها ما شاء الله يا أبوي قسما بالله أن راعي طاعة الله، واللي يخاف الله واللي قريب من الله قرب منه يا أبوي، قرب منه، بلغ الناس بهالكلام يا أبوي، عز الله أنك زوجتني رجال، والله أنه عادل معي وكريم وأخلاق.